بغاو يردوا المغربي مكلخ ما كيفهمش. لا، قلنا لكم السفينة ما كايناش سفينه، والسفينة بريئه، وهادشي ما كاينش، وحنا لا علاقه. في الاخر هاي صدقات السفينه، والشركة ديالهم اعترفت ان فعلا كتحمل قطع ديال 35، طائره 35 لقتل اخوتك. وانا عارف ان كاينين مغاربة يمكن نحن مع اسرائيل وما كتهمناش هادشي اللي وقع في اسرائيل وفلسطين لا يقربها، وانا قضيتي هي الصحراء الغربية اللي بغى يردها مغربيه. اقسم بالله العلي العظيم والذي نفسي بيده غيجي نهار عليكم يا المغاربة وغادي تقلب الايه، وغتوليو نتوما بلاصة غزاوه، نتوما اللي غتوليو تعيشوا الويلات، وغادي يجيو غيحتلكم في بلادكم، وغادي يضحكوا عليكم الفلسطينيين والجزائريين والمسلمين اجمعين، وغتبقاو تقولوا وغادي يبقى يقول لكم انتم ماشي القضية ديالنا.